السلام عليكم أصدقائي التلاميذ في هذه القناة التعليمية التي من خلالها سنقوم بالاستعداد للامتحان المحلي للسنة السادسة ابتدائي. إذا قبل اللجوء إلى القيام بحل مجموعة من الامتحانات السابقة سنتطرق في الأول إلى التذكير بمجموعة من الدروس التي توجد في مقرر السنة السادسة ابتدائي، وسنبدأ بدرس في الفرنسية اللي في مكون conjugaison. On va voir les verbes usuels au passé composé. كما نعلم أن في الدورة الأولى هناك 3 دروس، هناك كاين الباسي كومبوزي وكاين لامبارفي وكاين لو بريزون دو لانديكاتيف. اذا حنا في هاد الحصه الاولى اللي غنطرقوا ليها غنطرقوا الباسي كومبوزي. اول شيء ساقوم بشرحه هي هاد القاعده اللي عندنا في الباسي كومبوزي. غنبداو في القاعده هي الاولى: certains verbes se conjuguent au passé composé avec l'auxiliaire être. إذا كاين أفعال كيتصرفوا لنا في الباسي كومبوزي، إما غنصرفوا لي فيرب مع l'auxiliaire être، وكاين أفعال أخرى لي d'autres verbes d'autres se conjuguent au passé composé avec l'auxiliaire avoir. إذا كاين لي فيرب اللي غيتصرفوا مع لو فيرب être، وكاين لي فيرب اللي غيتصرفوا لنا مع لو فيرب avoir. عطاونا هنا واحد المثال اكزومبل: il est arrivé. كما كتلاحظوا في هذا المثال il est arrivé، il est arrivé، هذا هو لو فيرب arriver. لو فيرب arriver صرفناه في الباسي كومبوزي. من صرفناه مع في الباسي كومبوزي استعملنا معاه لو فيرب être. استعملنا معاه لو فيرب être. انا من بعد غنوريكم كيفاش كنصرفوا اي فيرب وشكون هما لي فيرب اللي كيتصرفوا مع لو فيرب être وشكون هما لي فيرب اللي كيتصرفوا مع لو فيرب avoir. اذا في هذا المثال لاحظنا بان هذا لو فيرب arriver في الباسي كومبوزي تصرف مع لو فيرب être. استعملنا être هو الاول مصرف او بريزون، عاد استعملنا البارتيسيب باسي ديال لو فيرب كونجيغي ديال هذا لو فيرب اللي تصرف. المثال الثاني عطاونا tu as voyagé. tu as voyagé. tu as voyagé هذا لو فيرب عاوتاني لو فيرب voyager راه صرفناه في الباسي كومبوزي افيك لوكسيليير افوار. كما كتلاحظوا هادو جوج امثله. هنا تصرفت هاد لافراز هادي تصرف لو فيرب arriver افيك لوكسيليير être، وفي هاد لافراز الثانيه تصرف لو فيرب voyager افيك لوكسيليير افوار. نستمروا نكملوا في القاعده. Le participe passé des verbes conjugués avec être s'accorde en genre et en nombre avec le sujet. قالوا لنا بان لي فيرب اللي غيتصرفوا لنا مع لو فيرب être البارتيسيب باسي ديالو il s'accorde avec le genre et le nombre. انا غنشرح لكم هذه القضيه في المثال. قالوا لنا ان اكزومبل: ils sont partis. ils sont partis à Rabat. إلا لاحظنا بأن هاد إل إلا بغينا مثلا نقولوا بالعربية إل اش كتعني مثلا هي هن. هاد إل هادي سيتادير هي في الفيمينا في المؤنث وفي الجمع، ياك متفقين؟ هي في المؤنث وفي الجمع. وبالتالي من صرفنا لو فيغ بارتير احنا لاحظتوا بأن زدنا له في الآخر او الفيمينا وزدنا له اس ديال بلوريال. عليها قلنا بأن les verbes ou bien le participe passé des verbes conjugués avec l'auxiliaire être. هاد الفيربات اللي كيتصرفوا مع لو فيرب être، هذا لو فيرب être مصرف في البريزون، اللي كيتصرفوا مع لو فيرب être كيمشيو مع لو برونون. مثلا البرونون اللي كان فيه لا كان فيه فيمينا بلوريال كنزيدو او ديال الفيمينا وكنزيدو اس ديال بلوريال. غنطرق للشرح ديالو اكثر في
في المراحل ديال الدرس اللي غتجي من بعد. غنمشيو مثلا، غنمشيو لاخر القاعده، كاينه لو بارتيسيب باسي دي فيرب كونجيغي افيك افوار ني ساكورد ني جونغ اي اون نومبر افيك لو سوجي. قالوا لنا بان لو فيرب افوار هذاك لا ما كيمشيش مع البرونون نهائيا. احنا غنلاحظوا عطاونا إل، ها هي إل ديال الفيمينان بلوريل، إلزون. لاحظوا معايا بأن جوي ما زدنا لا أود الفيمينا لا إس البلوريال بحال هنايا، هانا خليناها هكا كيما غتصرف. واخا غنطرقوا دابا الآن غنمشيو باش نصرفوا مجموعة من الأفعال مثلا في الباسي كومبوزي باش تفهموا مزيان. كما كتعرفوا بان الكونجيغيزون فيه اون 3 جروب، عندنا بروميير جروب وعندنا دوزيام جروب، ياك بروميير جروب دوزيام جروب اون تخوازيام جروب. دابا انا غنبدا لكم بروميير جروب باش نفهموا مزيان، غنصرفوا شي فيرب بروميير جروب. اول حاجه بروميير جروب اش كتعني؟ كتعني بان لي فيرب اللي كينتساميو لهاد البروميير جروب كيكونوا كيساليو او ار، داكوغ، كيساليو او ار. غنبداو مثلا بواحد الفيرب كيساليو او ار، مثلا غنصرفوا لو فيرب، نصرفوا مثلا لو فيرب، انا نديرو بلون مغاير، لو فيرب بارلي باغ اكزومبل، لو فيرب بارلي مثلا غنصرف هاد لو فيرب بارلي او باسي كومبوزي، au passé composé باغ اكزومبل. تبع معايا اول حاجه لو فيرب هاد بارلي غنصرفوه مع لو فيرب افوار، غنصرفو مع لو فيرب افوار. انتبهوا معايا كنقول انا انا نعمل برونون، انا ندير لو فيرب افوار جي، عاد غنصرف هذا، راه حتى عملت معاه لو فيرب افوار، داكوغ، كنبغيو نصرفو في الباسي كومبوزي حتى كنصرفو معاه، كنعملو لوكسيليير ديال لو فيرب افوار، عاد كنعمل البارتيسيب باسي ديال لو فيرب بارلي. غنعمل لو فيرب افوار، دابا نعمل لو فيرب بارلي، ها غنصرف لو فيرب بارلي. لاحظوا معايا كنجبرو كنحيدو اغ وكنخليو غير او اكسون في الاخر، داكوغ. جي بارلي، tu as، هنا نعمل لو فيرب افوار، tu as parlé. لاحظوا معايا اما البارتيسيب باسي نو شونج غيان، ما كيتبدلش، كتبقى لنا عندنا في لي تيرمينيزون في الاخر ديالو او افيك اكسون او افيك اكسون. il a le verbe avoir، il a parlé. il a parlé. Nous avons parlé. Vous avez parlé. Ils ont parlé. Ils ont parlé. فوالا. دونك لاحظوا معايا حنا بغينا نصرفوا لو فيرب بارلي، الفيرب اللي كيسالي ب او ار وكينتمي للبروميير جروب المجموعه الاولى في الباسي كومبوزي، استعملنا معاه لوكسيليير ديال لو فيرب افوار. ولا تذكرتوا انني في القاعده كنت قلت لكم بان لو فيرب
le participe passé des verbes conjugués avec avoir ne s'accorde ni en genre ni en nombre avec le sujet. C'est-à-dire بأننا واخا استعملنا مثلا باغ اكزومبل ال اللي كتمثل المؤنث الفيمينا، ما زدناش، لاحظوا معايا، ما زدناش او دو فيمينا. وكذلك واخا استعملنا نوزافون اللي خصنا نزيدو اس ديال بلوريال، ما زدناش اس دو بلوريال، وما زدناش فو عاوتاني اس دو بلوريال، وما زدناش في ال افيك اس دو بلوريال، وما زدناش في ال دو فيمينا بلوريال او دو فيمينا و اس ديال بلوريال. ها نتوما لاحظوا بقى لنا نفس البارتيسيب باسي à la fin ou avec accent ou avec accent ou avec accent حتى الاخر. يعني ان الفيرب اللي كيتصرف لنا مع لو فيرب افواغ ما كيتزاد البارتيسيب باسي والو نهائيا، ما كيتزاد حتى شي حاجه، كيبقى هو النيت. عكس لو فيرب اتر. نعطيكم مثال على فيرب كيتصرف مع لو فيرب مع فيرب في الباسي كومبوزي، غنصرفوه مع لوكسيليير دو فيرب اتر. لو فيرب par exemple le verbe entrer. Le verbe entrer. Le verbe entrer au passé composé. Voilà. Le verbe entrer au passé composé. هذا الفيرب هذا غنصرفوه مع لو فيرب être. غنستعملو l'auxiliaire de verbe être avec l'auxiliaire être. Donc je suis entré. عاوتاني كنحيدو ار وكنخليو غير او اكسون على فا. Je suis entré. Tu es entré. Tu es entré. Il est entré. Elle est entrée. هنا خصكم تلاحظوا معايا بانني خصني نزيد واحد او ديال الفيمينا. علاش؟ حيت قلنا في القاعده بان لو بارتيسيب باسي دو فيرب كونجوغي افيك être، لا استعملنا لو فيرب être s'accorde en genre et en nombre avec le sujet. إذا خصنا نمشيو نشوفو السوجي، جبرنا ال دو فيمينا، يعني هاد ال دو فيمينا كتحتم علينا أننا نزيدو أو في الآخر ديال بارتيسيب باسي، حيت ضروري ملي كنصرفو الفيرب مع لو فيرب être ضروري أنه il s'accorde en genre et en nombre avec le sujet. دايما كنمشيو نشوفو السوجي، غنزيدو نلاحظو كتر من غنديرو غنصرفو نو صوم entrés. لاحظوا معايا غنزيد شنو؟ غنزيد اس دو بلوريال، داكوغ، هاهي اس، هنا غنزيد اس، تصرفنا مع لو فيرب être. على درنا نديرو عاوتاني vous êtes entrés. أنا غنزيد اس ديال بلوريال. ils sont entrés. أنا غنزيد اس دو بلوريال. نعملو ال، هذه فيها فيمينان بلوريال. elles sont entrées. elles sont entrées. هنا شنو غنزيد؟ غنزيد او دو فيمينان عاد اس دو بلوريال. نعرض عليكم باش ما نطيحوش في الاخطاء
حيت ربما خطأ واحد يقدر تمشي لنا النقطة ديالنا بسبب أننا كنهملو هاد القضية ديال الفيرب اللي كيتصرفوا مع لوكسيليير ديال لو فيرب إتر. إذا ضروري خصنا أننا نربطوه مع لو سيجي تربط. حنا مثلا عندنا ال دو فيمينا خصها تزاد او، عندنا نو في بلوريال خصنا نزيدو اس، عندنا فو في بلوريال خصنا نزيدو اس، عندنا ال في بلوريال خصنا نزيدو اس، عندنا ال فيمينا بلوريال خصنا نزيدو او دو فيمينا عاد نزيدو اس دو بلوريال. هادشي هذا كامل عكس لو فيرب افواغ اللي نهائيا ما كنزيدو والو. لاحظوا معايا كنزيدو لا او دو فيمينا لا اس دو بلوريال حيت il ne s'accorde ni en genre ni en nombre avec le sujet. إذا غنولي نذكركم من الأول باش اللي ما فهمش نولي عاوتاني نولي نزيد نذكرو بأن les verbes usuels au passé composé ils se conjuguent soit avec l'auxiliaire de verbe être, soit l'auxiliaire de verbe avoir. وكما لاحظتوا شرحت لكم هنايا بان لي فيرب ديال البروميير جروب اللي كيساليو او ار، انا كنأكد بان لي فيرب ديال البروميير جروب كيكونوا كينتهيو لي تيرمينيزون ديالهم او ار. في الانفينيتيف كيكون او ار. باغ اكزومبل انت بارلي على فا عندنا او ار. قلنا بان لو فيرب بارلي مصرفناه مع لو فيرب افواغ ما زدنالو باسكو لو بارتيسيب باسي qui se conjugue avec le verbe avoir ne s'accorde ni en genre ni en nombre avec le sujet. لاحظتوا بانه ما زدنا له والو، عكس بان لو فيرب être كنا زدنا له او دو فيمينا و اس ديال بلوريال و او دو فيمينا و اس ديال بلوريال. هذه بالنسبه لي فيرب اللي كيتصرفوا لي فيرب ديال بروميير جروب. قبل ما نمر لي فيرب ديال دوزيام جروب غنعطيكم واحد المعلومه على لي فيرب اللي كيتصرفوا مع لو فيرب être باش تميزوا، حيت يقدر يجيكم السؤال في الامتحان كيقول صرف بان نكونجيغيو لي فيرب وما يقولوناش مع من نصرفوهم، واش مع لو فيرب être اولا مع لو فيرب avoir. وبالتالي هذه المعلومه اللي غنعطيها لكم، هذه لانفورماسيون اللي غنعطيها لكم بان لي فيرب كي فورم لو باسي كومبوزي افيك لوكسيليير être سون. غنعطيكم واحد مجموعه ديال الافعال، مجموعه ديال لي فيرب هما اللي كيتصرفوا لنا مع لو فيرب être. شكون هما هاد الافعال؟ عندنا لو فيرب aller، le verbe entrer, le verbe passer, monter, tomber, venir, sortir, rester, partir, mourir. كاين d'autres verbes ولكن هادو هما اهم لي فيرب اللي عطيتهم لكم، ما اهمهم. هاد لي فيرب هادو اللي عطيتهم لكم هما اللي كيتصرفوا لنا مع لي فيرب être. الا جبرتوهم مثلا في ان اكزرسيس ولا في الامتحان بانهم عاطينكم، سير ديريكتومون صرفوا مع لو فيرب être حيت كيتصرفوا لنا مع لو فيرب être. هذه من ناحيه. الان غنرجع لكم لعند دوزيام جروب. كنا صرفنا لي فيرب ديال البروميير جروب ياك، جوج ديال لي فيرب. دابا غنمشي لكم للفيرب ديال دوزيام جروب. غنذكركم بان لي فيرب دو دوزيام جروب هاد لي فيرب ديال دوزيام جروب في l'infinitif ديالهم il se termine par ir. d'accord. لي فيرب اللي في الدوزيام جروب كينتهيو لنا ب ir. نعطيكم ان اكزومبل. مثلا لو فيرب finir، لاحظوا معايا بانه هو كينتهي ب ir au passé composé. Voilà, on va conjuguer le verbe finir au passé composé. إذا أعزائي التلاميذ غنذكركم بأن في لي فيرب اللي كيكونوا في الدوزيام جروب qui se termine par er est toujours conjugué avec l'auxiliaire avoir. دائما كنصرفوهم مع l'auxiliaire avoir، ما كنصرفوهمش مع l'auxiliaire être. داكوغ. ولاحظوا معايا دابا كيف غندير نصرف لو فيرب finir
avec l'auxiliaire avoir. D'accord? Donc, on va commencer. J'ai fini. حيدنا غير اخ خلينا اي. داكوغ لاحظوا معايا حيدنا غير اخ قدنا اي في الاخر. جي فيني تيا فيني إلا فيني إلا fini. Nous avons fini. Vous avez fini. Ils ont fini. Elles ont fini. Donc voilà, tous les verbes qui se terminent par IR, les verbes du deuxième groupe, ils se conjuguent au passé composé avec l'auxiliaire de verbe être, le verbe avoir. وكتصرفوا على الشكل التالي. جي فيني كنحيدو غير اغ في البارتيسيب باسي. tu as fini كنحيدو اغ. il a fini elle a fini. nous avons fini vous avez fini elles ont fini elles ont fini. داكوغ. اذا اصدقائي التلاميذ الان عاود نديرو واحد التطبيق لهاد الشيء هذا اللي شرحناه. هاد التمرين التطبيقي اللي جبته من الكتاب كتاب التلميذ لو ليفغي دو ليليف ديال السنة السادسة ديال الدرس ديال لي فيرب اوزيال او باسي كومبوزي. انا نقلته هنايا في الدفتر. وهذا التمرين كيقول conjugue les verbes entre parenthèses au passé composé. c'est-à-dire غنصرفوا هاد لي فيرب اللي بين قوسين في الباسي كومبوزي. متفقين؟ اذا هاد لي فيرب اللي بين قوسين خصنا نصرفوهم ولكن استنادا على لو سوجي. ضروري خصنا نشوفو السوجي باش نعرفو كيفاش نصرفو واش في جو ولا في تي ولا في إل ولا في نو. خصنا ضروري نشوفو السوجي. ممكن نشوفو السوجي هنايا جبرنا لو كونترولور. لو كونترولور il remplace elle. il remplace elle. d'accord parce que il est masculin. masculin singulier. Le contrôleur est un nom masculin singulier. Donc, elle remplace le pronom il. D'accord? Donc, le contrôleur, je change. Le contrôleur, on a le verbe vérifier. Il se termine par OR à l'infinitif. Vérifier. Donc, il se conjugue avec l'auxiliaire avoir. Le contrôleur. Donc, l'auxiliaire avoir a. Le contrôleur a vérifié au accent à la fin. D'accord? Donc, la deuxième phrase, les enfants entraient dans le compartiment. Donc, le verbe entrer se تصرف مع le verbe être. d'accord نصرفوه مع le verbe être. وهاد les enfants كتعوض لنا il avec s parce que pluriel. il avec s. donc les enfants غنعملو l'auxiliaire ديال le verbe être sont entrés. sont entrés. ما خصناش نساو اس ديال بلوريال حيت تصرف لنا لو فيرب مع لوكسيليير être. ما خصناش نساو اس دو بلوريال. d'accord. La troisième phrase, tu changer de place. donc هادي غنصرفوه مع لو فيرب avoir. tu as
changé. Tu as changé. Tu as changé de place. La dernière phrase, Leila remplir sa valise. On a un verbe, le verbe du deuxième groupe qui se termine par IR. D'accord, IR. Donc, Leila, on s'en forme le verbe avoir. A, Leila a rempli. D'accord, Leila a rempli sa valise. d'accord دونك انتهينا في هذه الحصة هذه من هذا الدرس ديال الباسي كومبوزي. إذا أصدقائي التلاميذ كنتمنى أنكم تكونوا استوعبتوا هذا الدرس هذا، وكنتمنى أنني نكون وفيت في الشرح ديالو. اذا كنطلب منكم انكم الا ما فهمتوش شي حاجه او لا باغيين تفهموا شي حاجه في الدروس ديال اللغه الفرنسيه، انكم تكتبوا لي الدرس اللي ما فهمنش، وان شاء الله نحاول انني نشرحه لكم. ولا كان عندكم كذلك شي ملاحظات مرحبا، شكرا لكم والى فرصه قادمه ان شاء الله.